مهندس اعلاميات ومقاول بمجال الخدمات المعلوماتيه. واش الدراسة كتبان لك انت مهمة؟ دابا بنادم راه تلقاه راه il vise فلوس بزاف، كيهضر لك على المليون دولار ما عرفت شنو هو، ولكن ما باغيش يوصل. كيقول لك باش انا نوصل لهذا l'objectif ديالي راه نقدر نوصل ليه بلا ما نقرا. انا غنمشي لدرب عمر غنلقى واحد le produit، غادي نجي غنقاد store ولا غيقاد ليا شي واحد، غن lancer ال ads، غن confirmer شركة ديال livraison، ضبطت ال process، خدمت به. راه كاينين بزاف ديال les opportunités كاينين اللي تقدر ت saisir هم بلا قرايه، ولكن كاينين des opportunités اللي باش ت saisir هم خاص قرايه، خاص تكون عندك القراية. كنظن الاشكال انا اللي كيبان لي شوية واللي زعما خصو يتراجع هو les programmes كيفاش محطوطين. الا انت مثلا مشيتيش في واحد ال programme اللي يقدر يكون ماشي هو c'est pas un programme qui est parfait، هو راه ماشي parfait، ولكن راه الا حيدتيه راه ما يمكنش انت تحط واحد ال programme احسن منه. كيقول لك لا راه واحد الدري نعرفو حتى راه خارج من السادس ومشى قرا غير بوحدو وقرا l'anglais مشى فيها مزيان وقرا ال trading. donc انت حديا ديما كنمشيو ب les exceptions، ولا راه واحد ولكن هذاك راه exception، راه غير بال logique. نعمو. السلام عليكم. هذا واحد من سلسلة ديال الفيديوهات اللي غادي نصور، اللي غادي تكون صراحة ما بين كازا ودبي. حاليا انا دابا في كازا، وفكرت انني ندير بودكاست مع شيري نجيب المشماشي. هذا غيكون اول بودكاست في هاد la chaîne هادي. وبالنسبة للموضوع ديال البودكاست غيكون حول الدراسة والتوجيه وسوق الشغل، ويعني وغندويو على هذا الموضوع هذا انطلاقا من génération اللي دزنا فيها حنايا وتا ال génération ديال دابا، وال opportunités اللي كاينين كانوا قبل واللي كاينين دابا. وغنخلي لكم ان السي نجيب يقدم راسو. تفضل ناجي. شكرا شكرا سي صلاح. alors معكم نجيب، مهندس اعلاميات ومقاول بمجال الخدمات المعلوماتيه وخبير في ميدان l'affiliate marketing، مع صراحة تجارب متعددة فيما يخص التدريس المهني، يعني التدريس مع التكوين المهني ومع مجموعة من المدارس الخاصة. كما شاركت صراحة في مجموعة من الفعاليات ديال التوجيه المدرسي. وبالنسبة لأول سؤال غادي نطرحه اللي هو واش الدراسة كتبان لك أنت مهمة؟ alors بالنسبة لهذا السؤال، الا جينا بغينا نشوفوا الصراحة هو كيتطرح دابا. كنظن اننا الا رجعنا دابا لواحد 10 سنين، 15، 20 عام، ما كانش مطروح. يعني الا حاولنا نربطوا الدراسة يعني كدراسه بواحد l'objectif اللي غتوصل به، لانك غادي تدخل فلوس، وكان كما كنقولوا بواحد الخدمة اللي شوية يعني اللي plus ou moins محترم. يعني من قبل كان جوج حوايج: يا غتقرا باش تخدم خدمة مزيانه كما تنقولوا اللي غت générer فيها فلوس مزيان، sinon اللي ما كيقراش جوج حوايج: يا اما بنادم اللي الظروف ما معاوناش في شي بلاصة اللي ما عندوش l'accès للمدرسة باش يقدر يوصل، ولا بنادم اللي كما كنقولوا حنا فهمتي كيقول لك هذاك راه ما قادرش يقرا صافي دخل ولا يدير. حرفه حرفه. دابا لا، دابا اللي جينا نشوفوا la vision تبدلات. دابا بنادم راه كتلقاه راه il vise فلوس بزاف، كيهضر لك على المليون دولار ما عرفت شنو هو، ولكن ما باغيش يوصل. كيقول لك باش انا نوصل لهذا l'objectif ديالي راه نقدر نوصل ليه بلا ما نقرا. بلا دراسه، oui. فهمتي، بلا ما نقرا. donc هنا ملي غادي نبغيو نهضروا باش قبل زعما ما نهضروا على يعني شي حوايج اللي كيكونوا كيتسوقوا بواحد الطريقة مغلوطه، نهضروا بعدا على الدراسة كدراسه. دابا كاين جوج حوايج كاين: يا اما انه غتقرا ياك، يا اما ما غاديش تقرا، voilà. donc الا مشينا نشوفوا زعما بالاحصائيات غنلقاو ديما راه الناس اللي واصلين و plus ou moins stables في حياتهم هما ناس اللي قراو. الناس اللي قراو. فهمتي، الناس اللي قراو. donc القراية كتبقى شي حاجة اللي مهمة. اللي مهمه، فهمتي. Après زعما نقدروا نلقاو des exceptions، ولكن ما غنبازيوش عليهم، فهمتي، حيت كاين واحد غتلقاه مثلا ما قراش مشى خدام مع شي واحد. ولا حتى ال online business. فهمتي، دابا حتى ال online business اللي هضرنا عليهم راه كيفاش. كيفاش تقدر développer ال business ديالك وانت قاري. راه عندك واحد skills في القراية وكذا، ومتفق معك. دابا غناخذ غير exemple، دابا مثلا هضرت على ال online business. دابا ال online business، supposons جيت انا درت واحد store، فهمتي؟ دابا انا مثلا جيت واحد النهار رشقات ليا، قلت واحد اش غدير؟ دابا انا فهمت ال business model مثلا ديال ال e-com local، انا غنمشي لدرب عمر غنلقى واحد le produit، غادي نجي غنقاد store ولا غيقادو ليا شي واحد، غن lancer ال ads، غن confirmer شركة ديال livraison، ضبطت ال process، خدمت به. دابا حنا باش ن comparer، فهمتي؟ حيت ديما دابا باش كنبغيو نعرفوا هاد القضية خدامه، اشنو اللي خدام، هادي ولا هادي، خصنا ن comparer. دابا غناخذوا جوج الناس بداو، واحد قاري وواحد ما قاريش. هذاك اللي ما قاريش مثلا غنقولوا مثلا خارج مناش، خارج من ال cinquième، من ال sixième، quatrième. ما عندوش anglais مزيانه، ما عندوش français مزيانه. غيلقى مشاكل. هما بداو مثلا بداو في ال e-com local، مشاو فيه مزيان. واحد الوقيته الفلوس ولات كاينه مثلا في ال dropshipping، وليتي انت مثلا خصك تخدم على شي marché مثلا ديال برا. voilà، ديال l'Europe، ديال l'Amérique، ديال هنا اول حاجة تحتاج هي اللغة عاوتاني. غتحتاج يعني اللغة. هنا donc هنا الاخر ولا عنده عندك avantage واحد ما ال obstacle. يكونش. donc هنا غنرجع لك لواحد القضية اللي كنشوفها انا مهمه، شنو هي؟ هي ان القراية راه الا ما زادتكش راه ما غتنقصش لك، فهمتي؟ الا ما زادتكش واحد les opportunités راه ما غتنقصش لك، فهمتي؟ متفق معك. هذه هي الفكرة اللي كاين، ان القراية راه مثلا مهم. راه كاينين بزاف ديال les opportunités كاينين اللي تقدر ت saisir هم بلا قرايه، ولكن كاينين des opportunités اللي باش ت saisir هم خاص قراية. خاص تكون عندك القرايه. وهنا يعني كخلاصه القراية مهم، يعني واخا في اي domaine انك تقدر ديرو، سواء حتى ال business ديال راسك او اونلاين، يعني كتبقى مهمه. القراية كتبقى شي حاجة مهمه. كنظن الاشكال انا اللي كيبان لي شوية واللي زعما خصو يتراجع هو les programmes كيفاش محطوطين، فهمتي؟ وهذا هو مشكل كان كيتطرح، كيجي بنادم كيقول لك ولا انا هاد القراية ما عندي ما ندير بها، حكا هاد ال matière علاش غنقراها وانا غادي ندير كذا وباغي ندير كذا. هذا مشكل، ولكن راه ماشي واحد السبب كافي اللي يخليك تاخذ واحد la décision ديال انك ت quitter القرايه. فهمتي؟ ونقدر نقول لك علاش بكل بساطه، لانك الا انت مثلا ما مشيتيش في واحد ال programme اللي يقدر يكون ماشي هو c'est pas un programme qui est parfait، هو راه ماشي parfait. ناقص، oui. ولكن راه الا حيدتيه راه ما يمكنش انت تحط واحد ال programme احسن منه. هذا هو المشكل. انت مثلا عندك واحد ال programme، ناخذ مثلا exemple، دابا انت مثلا كت viser انك باغي دير مثلا، باغي تولي مثلا باغي تمشي في ال domaine ديال l'électronique، ياك؟ donc انت اللي كي intéresser ك بزاف كي intéresser ك ال maths، physique. physique، فهمتي؟ و les langues، ياك؟ donc غتقول لي علاش كيعمروا لي راسي حكا بالاجتماعيات، بهادي بهادي بهادي؟ ما غاديش تحتاجها كاع في ولكن راه الا خرجتي راه حتى داك ال maths وال physique راه ما غاتقدرش تمشي مع ال programme مزيان. علاش؟ دابا حنا مثلا كنقراو الدورة الاولى فيها مثلا ثلاثة ديال les contrôles ولا ما عقلت شحال، الدورة الثانية حكا كتقرا ال sixième، ال bac عندك وطني، donc هذاك كاينه structure، الاخر ما عندوش structure. داكشي م structuré، واهم حاجة هي انت ملتزم بالوقت. انا مثلا عندي مثلا ملي كنكون في الباك راه عارف راسي في ظرف عام خصني نسالي واحد ال programme اللي فيه الدوال، النهايات، الاعداد العقديه، الحساب المثلثي، هذا الاحتمال. ولكن الا عطيناك دابا جبنا اي واحد دار واللي ماشي كاع نقولوا شي واحد اللي ما كيقراش مزيان، نجيبوا دابا شي واحد اللي عنده في ال régional مثلا 15 16 ونعطيوه هذا ال programme، ولكن ما نقول شوف حنا هذا ال programme راه ضروري خص يكون عندك باش تقرا، ولكن حنا راه مزيرين لا بوقت لا بوالو، سير وقت ما كملتي هذا ال programme وجي عندنا راه غندوزو لك وطني في اي وقيته بغيتي وغادي دوز، غيبقى معاه 5 سنين. oui، اصلا كما قلنا الطبيعة ديال الانسان فهو كسول يعني. حيت هنا حتى دخلنا شوية في السايكولوجي، الدماغ راه علاش كيقلب؟ كيقلب على الراحه، oui. فهمتي؟ الا ما حطيتش واحد ال programme وزيرتي راسك، ماشي تزير راسك، هي plutôt خصك تدخل في واحد ال programme اللي هو غيزيرك، اما انت اللي خليناك مع راسك راه ما غتزيرش راسك. donc خصك تدخل في واحد l'engagement. ملي كتكون كتقرا انت في واحد ال programme عارف بان راه غيجي واحد prof غيقول لك voilà نهار فلان فلاني عندك فرض examen. Voilà، في هاد الدرس خصك تمشي préparer هم، كدوز الثاني، في الاخر كتلقى راسك مثلا دزتي من ال préparation، préparer تي واحد l'ensemble ديال les cours. وفي الاخر خصك دير واحد ال révision وتعاود ت préparer باش دوز واحد الوطني. donc هادشي هو اللي كيوصلك لواحد ال résultat اللي غتكون كت maîtriser بزاف د الحوايج اللي غادي يعاونوك من بعد توصل لواحد باش تقدر توصل لداك الشيء اللي انت باغي دير. المهم بالنسبة للموضوع ديال الدراسه، يعني نقدروا نقولوا دوينا على الاهمية ديالو، يعني ما بقاوش حنا يعني ناخذوا كما شي وحدين تيقول لك ان الدراسة ماشي مهمة وهذا ما قراش ودار ولا كذا، يعني حنا هنايا لخصنا بان الدراسة مهمة. يعني ونقدر نرجع معاك لواحد النقطة حتى هي، ما عرفتش كيفاش غادي نسميه، واش قرار ولا واحد النتيجة بواحد ال processus اللي كيكون مغلوط. بحالاش؟ انا نعطيك مثال. دابا كنشوفوا exemple، شي واحد كيجي كتقول ليه مثلا القراية راه مهمة قرا، كيقول لك لا راه واحد الدري تنعرفو حتى راه خارج من السادس ومشى قرا غير بوحدو وقرا l'anglais مشى فيها مزيان وقرا ال trading. ولكن الا جينا نشوفوا واحد العام X مثلا، انا غنمشي معاك هاد الدري خرج مثلا من السادس في مثلا في 2008، ياك في 2008 دير les statistiques شحال من واحد خرج من السادس من المغرب؟ بزاف، ياك. supposons مثلا نقولوا حنا، المهم je dis n'importe quoi، 100 مثلا نقولوا 100، عندنا 100، راه الا حسبنا في ذاك العام 100 راه تقدر تلقى هذاك الدري اللي هضرتي عليه بوحدو اللي كاين، اذا ولا تقدر تلقى كاينين جوج، ولكن الاخرين حتى واحد ما دوا عليهم وما تافيشاوش، واحد هو اللي تافيشا. حنا ديما كنشوفوا دوك الناس اللي تافيشاو وما كنشوفوش اخرين. كاين واحد المثال كيقول لك في الحرب اللي كيربح الحرب هو اللي كيكتب التاريخ. هو vrai. donc هذاك اللي ربح الحرب كيعطينا ال version ديالو وهي اللي كناخذوه. راه بحال هكا في les histoires، ملي كيجي بنادم كيبدا يعاود لك مثلا، راه كنشوف حنا les histoires ديال بنادم اللي نجح، قصة نجاح، قصة نجاح. voilà، راه هذا العام غيجي واحد غيقول لك انا خرجت من السادس وعرفتي المدرسة بشحال كانت بعيدة ولكن مشيت وهذا. كاين اللي كيزيدوا عاوتاني spices ديالهم شوية، كيحاولوا انه يماركيتيوها. voilà، pour des raisons راه حنا عارفين. شري من عندي الدور. voilà exactement. surtout دابا في هاد الوقيته راه كلشي marketing، ولكن راه ملي كتبغي تشوف خصك ديما les statistiques، فهمتي؟ ولا بالمشكل ان في هادشي parfois كتكون صعيبة، يعني صعيبة انت مثلا ما عرفتش، يعني يا اما كنهضروا على des statistiques باش توصل ليهم ولا باش انت ديرهم صعيبة. donc انت ديما كنمشيو ب les exceptions، ولا راه واحد دار ولكن هذاك راه exception، راه غير بال logique نعموه، oui راه غير بال logique. دابا انا كيفاش كناخذها، كنقدر كناخذها مثلا كنقول voilà الناس اللي قراو معايا مثلا اللي خرجوا من ال collège ولا كذا، شحال من واحد كنعرف فلان وفلان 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 وفلان، غنمشي مثلا دابا غنسول عليهم. ما تقدر تلقى مثلا قرا معاك واحد في السابعة خرج، جوج في الثامنة، واحد في ال quatrième، واحد مثلا كنت كتعرفه في السادس خرج، غتحسب مثلا شي 10، احتمال قليل انك تلقى زعما شي واحد فيهم مشى مزيان، فهمتي؟ يعني ديما ال pourcentage ديال دوك الناس اللي مثلا خرجوا بكري وداروا شي حاجة راه كيبقى قليل، donc باش زعما باش ندير واحد conclusion، بنادم ما يطيحش في المشكل ديال انه يتبازا على l'exception باش ياخذ واحد décision غلط. هذا كيقول لك ديما l'exception ما كنبازيوش عليها باش نحطوا واحد la règle، فهمتي؟ ملي كنبغيو نحطوا une règle، هذيك la règle باش كنحطوها كنمشيو ل les statistiques كنشوفوا داك الشيء بالنسبة الكبيرة. مثلا الا جيتي مثلا لقيتيني درنا مثلا des statistiques ولقى شي 90% داروا هذه القضية ونجحوا، نقدروا نحطوا règle اللي كتقول بان هذه القضية راه خدامه. alors que ما يمكنش تجيب لي مثلا في واحد العام 1000 واحد خرجوا من ال cinquième وواحد فيهم اللي صدقت ليه مشى دار شي حاجة ونعموها وناخذوها كقاعدة ونبداو نقولوا لا راه القراية ما خداماش. donc هذه واحد المغالطة اللي ما خصناش نطيحوا فيها. المهم كما كيبان ليا صراحة وضحنا حاليا الفكرة ديال ان الدراسة مهمة وما خصناش نعتمدوا على الاستثناءات، حيت هذاك غير الاستثناء كيبقى استثناء. خصنا نمشيو للقاعدة نشوفوا مثلا الاغلبية العامة اشنو داروا في واحد الموضوع X، واش يعني مشاو به مزيان ولا لا. اما exception كيبقى exception، هذاك ما خصناش ندخلوه كقاعدة.